اللهم بمن جعلته رحمة للعالمين ولي أمورنا خيارنا رحمة بنا ومغفرة لنا ولا تولي أمورنا شرارنا ردا لأعمالنا وجزاء لنا وإقامة لعدلك. اللهم به فارحمنا وآباءنا وأولادنا وأخلاننا وأصدقاءنا وأحبابنا وجمعنا. اللهم به فتولى أمورنا ويسر أمرنا وخذ بنواصينا إلى الخير وألف بين قلوبنا وأنر عقولنا وأشعل نفوسنا واحي قلوبنا وقوم جوارحنا. اللهم به فاكشف الغمة عن هذه الأرض وعن هذا البلد وعن بلاد المسلمين وعن بلاد خلقك وعبادك وعمم به رحمتك وقرب به نعمتك واعلي به كلمتك. لا إله إلا أنت سبحانك إنا كنا من الظالمين. اللهم به فأصلح أحوالنا حكاما ومحكومين رواذا ومرودين يقظين وغافلين عاملين وخامدين.